قسما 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 بمن رفع السماء، قسما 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 بمن نشر الضياء. قطر ستبقى حرة تسمو بروح الأوفياء. بلادي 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 لك حبي وفؤادي. خافقات في الموالي أعلام حماة الديار عليكم سلام. أبت أن تذل النفوس الكرام. عرين العروبة بيت حرام، وعرش الشموس حما لا يضام. سارعي للمجد والعليا، مجدي لخالق السماء. قسما بالنازلات الماحقات، والدماء الزاكيات الطاهرات. بلاد الأبات الهداة الكرام، وحصن الكتاب الذي لا يضام. وطني الكويت سلمت للمجد، وعلى جبينك طالع السعاد. عيشي بلادي، عاش اتحاد إماراتنا. عشت لشعب دينه الإسلام، هديه القرآن. حصنتك بسم الله يا وطن. رددي أياتها الدنيا نشيدي، ردديه وأعيدي وأعيدي. بلد الكرام مهد السلام، دستورها للمكانة والمقام. يا عمان نحن من عهد النبي، أوفياء من كرام العرب. فارتقي هام السماء، واملئ الكون ضياء. واسعدي وانعمي بالرخاء. نحن جند الله جند الوطن، إن دعا داعي الفداء لم نخن. فدائي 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 يا أرضي يا أرض الجدود. فدائي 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 يا شعبي يا شعب الخلود. God, we praise and glorify you for your grace on South Sudan. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن. يا بلاد يا بلاد، في جهادي وجلادي. ادفعي كيد الأعادي والعوادي. كلنا للوطن، للعلا للعلم، ملء عين الزمن سيفنا والقلم.
الجلال والجمال